هاي، ما في مشكلة إذا بتشنخروا، المشكلة إذا الشخص يلي بينام حدكن أو معكن بالأوضة بيشنخر. ناموا على جنبكن ومش على ظهركن، لأنه النوم على الظهر بيرجع اللسان لورا وبيقلل من دخول الهواء. النصاحة والتدخين هن من أهم أسباب الشخير، بالإضافة لالتهاب الجيوب الأنفية أو الأمراض التنفسية. ممارسة الرياضة وتناول الأطعمة الصحية بيساعدوا طبعاً على التخلص من الشخير. جربوا تستعملوا مخدات إضافية لترفعوا راسكم لوضعية مريحة تسمح بدخول الهواء بسلاسة. ما تاكلوا قبل النوم مباشرة، وخاصة وجبات كبيرة. في لزقات بتنباع بالصيدليات خاصة بالمنخار بتساعد على فتح الجيوب الأنفية لتمرير الأكسجين وبالتالي تخفيف الشخير. مين قال إنه آخر الدراسات أثبتت فائدة التمرن على الغناء لمكافحة الشخير؟ أنا قال. شوفكم بكرة.